السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ياسر، رجعت لكم في مقطع جديد. قبل بداية المقطع لا تنسون اللايك والاشتراك. يا شباب اليوم انا جبت لكم مقطع اسطوري. طبعا يا شباب جبت لكم انا اليوم جلتش شوية اوريكم جلتش، ويلا خلينا نخش في المقطع. وطبعا يا شباب هنا ندخل الخط السريع. وطبعا يا شباب بعد ما جينا ندور لنا مكان، اهم شي طلع ذا الشريط. طبعا يا شباب ذا العمود بدري وش ما ادري شيته اللي انا مركبه. الناس ركبوه وزبط معاه، قلت خليني ركبه يمكن يزبط. لا تسألوني، عمود راكب في سيارة. تجي تقرب مرة. ماشي مزبوط، غصبا عليه يزبط مفروضه. يا اخي ينزلني على كيفه، اقلع ابليس يسوق هذا. ايه يا شباب كذا زبط معانا. والحين خلينا نروح نفر نطعش. يلا خلينا نروح نيجي هنا. لو هنا في وزنية تطعيش سيقلع ابليس الفلة. كنت تلقوني بثركم كل يوم حاطها. دقيقة يسوقونها حاطين بحر. الله يقرأ بيس، أول مرة أشوف ساحرة كذا تجي بوب بحر. الله يقلع ابليس اللعبة ذي يسوقونها علينا. خلنا نمشي كنا ما شفنا شيء. خلنا نروح نلفلف. انا وش صدمت؟ هذا ايش فايته؟ والله ما ادري شيء، بس يلا خلنا نضغطه يمكن يتغير شيء. ما في شيء تغير. خلنا نشوف الداخلية. يجي منها يجي، لا والله ما يجي منها. اسلك انا، ليش اسلك؟ والله مي حلوة. وطبعا يا شباب هنا جينا وغرزنا. وبحط لكم رابط الموقع، تعالوا ساعدونا صر، عشان كذا لازم انهي المقطع، فهمتوا؟ تعالوا ساعدوني يلا. يلا يا شباب مع السلامة.